السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله مرتاحين حبايب قلبي. اليوم شغلي واجهة مال قفص مال كناريات، طيور الحب. الواجهة سويت الارتفاع مالتها صار مترين، والطول عرضها مترين وارتفاع مترين. وهاي الصفحة مالتها طبعا هاي تنقلب، هذا السقف مالتها هاي 190، العرض مالتها 190 والارتفاع مترين. هذا الشغل قدامكم. خشب سويته 5 سنتيمات، العرض 5 والثخن مالته بالانش. خشب روسي الواح مثل ما تشوفون. ان شاء الله هسه جاي اشتغل بيهن هذا الغراض. طبعا هذا التصميم سويته منه، خلي ذني الخشبات مثل الرفوف بعدين يجن حتى يقعدن عليهن مرادي. وهذا الباب سويت الارتفاع مالته 1.10 متر والعرض 50 تقريبا. طبعا بابتين سويت، هذا باب كبير ينفتح للداخل، وهذا الباب الصغير ينفتح للخارج مثل ما تشوفون. ان شاء الله هسه هاي جاي اشتغل، وبعد بيها ترتيبات كلش حلوة ان شاء الله تعجبكم.